الاولاد، السلام عليكم، واش راكم؟ ça va؟ ندورو فيها البوبينه صحيبي. اليوم ندير بكم دوره في المزرعة السعيدة. المزرعة السعيدة هذه جاية في القرية الحسينه الخلوي. اليوم نهار شباب fort، شميسه وما كانش البرد، وهذا وين درت ماتش، دخلت للدار دوشت وكلت البط، واني ندور ندير دوره بالبيسكلات نسرح شوية رجليا، décrassage vite fait. هاي ندير لكم فيديو، شوفوا القرية الحزينة مسكينه ولو مع المزرعة السعيدة. يا حسرة هاد ال lac هذا كنا نعومو فيه خطره في 2006، يا حسرة 2006 عندها 11 سنه، كانت سخانه تقتل في اوت. هذا صبرت ندير راني بالبيسكلات، دقيقة. هذا هاي الشمس، راك تشوفوا هذه الشمس هذه، ناس الالمان وناس الانجليز وناس اوروبا الفوقانيه، السويد والدنمارك، يموتوا عليها، يموتوا ما تخرج لهمش هكذا الشمس. حنا اليوم الشمس fort ما شاء الله، 14 درجه، كحلو كحلو كحلو. شوفوا الشمس، والله اليوم نهار ما شاء الله 14 درجه. واش نحكي لكم، الدنيا دروك راهي كاع يابسة، راكو تعرفوا الشتاء مازال ما دخل الربيع، ولكن كي يلحق الربيع تولي هضره واحدة اخرى يا الاولاد، تولي الدنيا كاع خضراء، الدنيا كاع مقنين هنايا. شو كيف يعتنوا بالطبيعة هما، راهم يغرسوا في الاشجار. هاسي الخلو يا شيخ، كنا نجو نريحو هنايا يا حسرة، نقصرو هكذا مع الجماعة، الحجر هادو les rochers. هاو المقهى هنا، كنت تسمعو؟ اسمع، ها كنت تسمعو المقنين؟ ها هاوليك، اقسم بالله كاين، صبر، كاين اكثر من 30 واحد، دقيقة. هاوليك هاوليك هنا، ها هاوليك شفتوهم؟ ها جا زدو جاو، كاين اكثر من 30 مقنين. الله اكبر. هاهم هنا، هاهم ليك فوق 1 2 3 4 5 6 7، كاين 8. هاو طار، هاوليك راح يبيكي هنا، هر حبوش يطيروا. سبحان الله، معمر نحسون هنايا. ها واحد اخر خلوي، طاف واحد الخلوي هنايا. اصبر شوي حق الربيع وتشوفوا الخلوي الحقيقي. خلينا نكملوا البوبينه. هنايا يلحق الربيع واحد المقنين ما نحكي لكمش. دوك نزيدو نكملو. هذا صاحبي هذا نعرفو، اللي راه القدام، هذا من جيجل، ناس جيجل، هذا من الطاهر واقيلا. حسين راك en direct؟ ها انت راك en direct، نصورك ولا ما نصوركش؟ ça va، السلام عليكم. لا ça va. اصبر ما عنديش les freins. ما عندكش les freins؟ ça va شوية؟ واش راك ça va؟ اصبر. هنا نوكل بطاطي، راهم يجوا les familles هنا يريحوا، بلاصة خلويه هنايا عند الولد، نريح وحدي هنايا كل يوم وحدي هنايا مع البط. نهار اللي ما نخدمش نجي نريح هنا كيف كيف، يكون الحال شباب طبعا. في بعض الاحيان يكون البرد ويكون الشتاء ونجي نريح هنا normal. ها مليح هبط هربوا. هذه هي المزرعة السعيدة يا شيخ، هذه هي المزرعة السعيدة. أنا بغي نريح هنا، ما نكذبش عليكم، نكره المدينة، نكره الهراج، نبغي نريح هنايا انتيك بال bien، ما كاينش تكسر الراس، ما كاينش circulation، ما كاينش طوموبيلات، ما كاينش اللي يكسر لك راسك. الناس قاعد تحب تجي تمشي تستراح. شوف هذه الدخلة تاع الغابة، هذه روعة الداخل. دروك الدنيا يابسة، راكم تعرفوا بلي الشتاء ما كاين والو، كي اواخر مارس في الدخلة تاع افريل، عرفتي، في الدخلة تاع افريل تشوفوا الحالة كيفاش تولي الولاد. لا تولي fort. ايوا اي من هنا كيف كيف كاين بحيرة lac واحد اخر. والله يا دوك مقانع بالكم كون ما رانيش مزروب لا نريح تما. المشكلة درت حوايجي نغسلو في la machine à laver، مبقالهمش بزاف ويوجدو، لازم راح نخرجهم. هذه بحيرة كنا نجو لهنا نديرو باربيكيو ونقصرو مع الجماعة bien. راك تريح هنا، عندك الخلوي والبروي ما كانش. هنا البط يعوم والحسون راه في كل مكان، مش عارف راكم تسمعوا فيه ولا لا. وهذه دخلت على الغابة، راهم ينقوا de façon ندير les travaux مازال ما كملوش، نعاودو نولو. كنا نجو نريحو هنا مع الجماعة نقصرو، نهار كنا اليد في اليد. دروك واحد تزوج، واحد طلق، واحد بدل سكنه، واحد هبطوه للبلاد، واحد كبر، واحد كره. بقيت غير انا ندور هنا بالبيسكلات تاعي، ماشي واش من بغل الحرق la poubelle هنا فايح. هذه هي قرية مزرعة سعيدة. وهنا الفوق المدينة الحزينة وين نسكن، هذه المزرعة السعيدة. والله يا دوكم قانون غير غيروني، فايت 30 واحد فوق الشجرة. المنظر هذا ما تشوفوش كاع في الجزائر، كنت تشوفوه في الجزائر هاي عارف باللي غدوة من ذاك مش قاعد تشوفهم. هادي تطلع لي الفوق زعما وتشوف واش كاين واش ما كاينش، ولكن راهي مغلوقة. هادي هي المزرعة السعيدة يا الولاد. وقت في الربيع تشوفوا كيفاش تولي الحالة، تولي ما شاء الله، والله تولي ما شاء الله. هذه الدخلة تاع المدينة الحزينة. هاي la ligne تاع ال vélo، شوف la ligne تاع ال vélo هذه خمن la nationale تاع زموري بومرداس يا خويا، دار مخدومة ما شاء الله. هنا باك بلي تقدر دير عرس normal، ما تكري la salle لا جد مواليك والو. هنايا تقدر تكري هذا البلاصة هذه، تجيب الباربيكيو تعرض صحابك، كاين طوابل كاين كراسة، دوك نوريكم. تقدر دير عرس هنا normal، عيد ميلاد كاش عفسه هكذا، واحد ما يحوس عليك. المهم نقي بلاصتك كي تكمل، كاين كراسة طوابل والله العظيم. هيا كفرهم هاو هنا، جيب صحابك هاي شوف هام طوابل، هام طوابل ليه هاي. تقدر تجيب عرس تجيرك ديرهم هنا يفطروا، عيد ميلاد ولا كاش عفسه هكذا تحب ديرها، ما عندكش الوسع في الدار تجيبهم هنا. ها طابله هنا، طابله لهيه، كراسة كاين من جهة اللي من هيه، وفي بلاصة خلويه. ها الجيران من هنا ما يحوسوش عليك. المهم نقي بلاصتك، خلي بلاصتك نقية. هذا ما كان يا شيخ. المزرعة السعيدة هذه والله كبيرة، باش ندير لكم فيديو ونصورها لكم كاع لازم فيديو تاع ساعة ونص ولا parce que 10 دقائق ولا 12 دقيقة ما يكفوش. لا يعجبوني في حاجة واحدة، يغرسو الشجر بزاف. شوف هذا كاع يغرسو فيه جدد. هم هنا دايرين تاع الالعاب تاع الاطفال، التنس وال basket ولا هنايا. هذه غير كيما بناوها، هذه دارو مع واقيلا 3 mois عاودو القدرو وكذا. هاك شوف الافريقيا داير حاله. Attention camarade. هذه هي كانت جولة خفيفة في المزرعة السعيدة، مازال طويلة، مازال كبيرة. سمحوا لي على la qualité تاع l'image، نوعية تاع الصورة راهي شوية عيانه parce que التليفون خسر لي، الله قالب. ايوا هنا تخلص la ligne، تحب تروح منا زيد نروح، بصح ما كاش وقت، لازم ندخل الدار، لازم ندخل الدار نروح نجيب حوايجي. طيبوا العشاء. وهنايا كنا دايرين ماتش، هنايا كنا دايرين ماتش في هذا الملعب. هنايا لعبنا ساعة ونص، من 2 حتى 3:30. دخلت لدار دوشت، حكمت ال vélo، هيا سرح شوية رجليا. ماتش نتيفو بيه، ملعب بولوغين. Bon les gens، انا نخليكم نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير، نزيد لكم كاش معلومات جديدة، نصائح ولا ما كاش نصائح انا نديرو فيديوهات هكذا نقصرو في بعضنا حنا في حنا هكذا les gens. المهم تهلاو في رواحكم والسلام عليكم، وعن قريب ان شاء الله نشوفوكم. السلام عليكم.